هاي المصطبة. ما يجي غسان، عوف، لا تصرف، ظل. بهالصوت، يا رباه يا رباه، ما هذا؟ استاذ، عبالكم انتم مطر، لكن هو ثلوج. السيارات مجمعة. هذا ولد شايل امه، الله يحفظه. مهم، طبعا هنا الزلق 5 ب1000 لو 10 ب1000. مو فيزلق، فيسوي طريق بدون ثلج. مال هسه من نوصل تسمعونه واضح. لك باوع الاجواء، بس باوع، استمتع استمتع. بلكي يصير دواس ويجي، هم زيارة وهم ونسى. اجواء من العمر والله. وشباب، اي واحد يريد عسل طبيعي، هسه نروح نشرب شاي. اعطونا هذا بسكيت وشاي. هسه هاي البداية، بداية الشتاء. واو يا علي، حط لك انت استكان شاي يمك واستمتع. هاي الحديقة مال الشاي خانة مال جهة طبرسي. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم بتاريخ 2025 17/12، يوم الاربعاء. شباب، بدأت تذب ثلج الساعة ب4 العصر، هسه الساعة ب10:30. شوف السيارات. هسه خف من الساعة اقوى، يعني الساعة ب5 فول هيك، يبين كلش. هسه شو نسوي؟ هسه احنا بنهاية شارع بهجت، ناخذ شارع بهجت ونروح وين؟ للإمام، ناخذكم فرة بالإمام. وهاي وها الثلج يوم الأربعاء وباكر الخميس والجمعة كله ثلج يذب. طبعا جبت شمسية لأن نساء من طلعت الموبايل كله بالمطر. أنا طلعت الساعة، رحت للمدرسة ب12، الساعة ب12 المدرسة مطر، بعدين ب4 لا ثلج. هسه هي ما وقفت من الساعة 4 ثلج، وبس لا نزلق. اليوم مو بالبايسكل، اليوم جايكم مشي. هذا يزلق، وهم اذا صارت من الشارع ما بي ما تستمتعون اكثر. اجواء تخبل، واللي يريد يجي خيج عمي، خيج هلبي، لا يتردد ابد. صراحة الشمسية مالتي شفافة، وهاي هنا مكتوب الحسين كل وجودي. طبعا اجواء مفولة مفولة كلش للنهاية. خلينا نكتب هنا شلون موقع، نحط شمسية. هيجي خلينا نكتب. يا علي ودي ثلجن. يلا نكمل، لا نخلي فيديو طويل عليكم. اريد اخلي فيديو اكثر شي بالامام، اريد اخليه اكثر شي بالامام احسن. افضل. بس هسه بالامام الثلج ما يخلونه يشيلونه. بدينا نتزحلق. وان شاء الله باكر لو عقبه اروح اصور لكم، اشوف كوسنجي بارت ملت، اشوف من اصوره باكر. يعني ان شاء الله هذا الفيديو ينزل يوم الخميس، وان شاء الله نشوف يمتى انشر مال البارك باكر، ما افوتها ابد. ما طبعا هسه شانديز بعد اكثر، يعني شانديز من اول تم يذب الثلج. عنده فكرة يعني هسه انا اكو منا يودينا على رضوان، لو نكمل على بهجت نمشي خلاص على رضوان، نطلع على رضوان من هناك على شو اسمه، على رضوان. هسه الثلج موجود هواي، لان هناك ماكو شو اسمه، ماكو ناس هواي، ما يمشون هناك ناس هواي. شلونك باع الثلج. طبعا الشمسية انا جبتها على مود التصوير، على مود الموبايل، اما لا. الله الله زلق الزلق، اخ بس على هذا الاصفر، هذا الاصفر ما يتفاهم وياه كلش ابد. نكمل، خليكم بالفيديو. طبعا انا قلت لكم بالفيديو مال المطر، قلت لكم بنص 12 او نهاية 12 ثلج. با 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 هسه همنا بدك على رضوان، با ثلج شوي عالي. راح هاي المصطبة. اخ والله اجواء من العمر، ما يجي خسان. عوف لا تصرف، ظل ظل ظل. انا سيدي جمدين نسيت اجيب جفوف، جفوف وامشي والله، بس يدي بردن متت. واجواء هنا، هنا ماكو ناس، مو ماكو ناس يعني، بس احسن من هناك. يعني بهجت 24 ساعة الناس فيها، هناك هنا المنظر احلى. يا بردان، بس احاول اشوف شلون نسوي الوضعية. لازم اخلي ايدي بجيبي. هاي السيارة مجمدة. ذنب او الالعاب. تعالوا تعالوا، والله اجواء مفولة. يوم مزنوق علي. رجعوا طيق بالتيل، بالعمود. انا اسميه عمود، من ذاك الوسط هاي يسمونه تيل، عمود مرغوب اكثر تيل. وهاي الالعاب مثلجة، الالعاب شباب بحمنا ما مبين، ما قاعد يشوفون ولا لا. يلا خلينا نكمل، خلينا نكمل. اذا صار مجال من نرجع اصور بهجت بالرجعة، تدللون. شو اسمه، اشوف لو اخليها يعني ساعة مواكب من هنا، اخليها بهجت بعدين الامام. لو بالعكس يعني نمشي بالساعة. هسه من هنا نوب الامام، نوب بعدين الشارع بهجت. وعلى اجواء مفولة. باو باو. باو الاجواء وحيدة فريدة هسه انا. وهاي هنا ثلج. اوه بعد مسوين شو اسمه رجل ثلجي. اركض باع صوت، يا رباه يا رباه ما هذا، باع صوت. استمتعوا. وهذا الحجي طقه دفعه، اخ شو تطيح والله. شو هذا؟ يلا عفوا يولي. خلنا نصور لكم الملعب. الملعب هاي هناكو هسه يخبل الملعب صاير. خلنا نعبر سلامات. خلنا نروح شو اسمه ملعب. هسه الملعب صاير يخبل. واو الاجواء. الاجواء مفولة. ها يلا مفولة، الكل تكتب بالتعليق مفولة. نكمل رحلتنا لهذا اليوم. صباح الفطور قاعد ينزل. والله هم زين جيت على هذا الشارع لان بهجت كلها مديوسة. الثلج مو واضح. وهاي السيارة. نكمل. على العلو الحج هناك وزلق، لازم ناخذ الحذر. هسه بالنوم يصيحون اخذ زائر مدري شلون، اخذ الحذر هاي السوالف وامشي على الاسود. اكو شو اسمه فارشين فراش اسود، هذا مال ثلج ما يزلق ما تمشي عليه. اخبار الاجواء تمنيتكم وياي. اخبار الاجواء الاجواء. نطلع ايدي. الله حلو الاجواء. صار عبالكم انتم مطر، لكن هو ثلوج. ثلج ثلوج. وهاي وسط جزر وسطية. اخ هيجي راحت. والله بيها صورة، خلينا نصور وارجع. يا اخي الاجواء مفولة مفولة للنهاية. طلعوا سافروا تعالوا شوفوا الدنيا، شافوا الدنيا. بالعراق مطرت لها يوم، صارت فيضانات، ماتوا ناس، غرقن سيارات. الاجواء واه واه واه، اجواء من العمر. يابا اللي يريد يسافر هاي هسه يراسلني على التيك توك. وطبعا اعتذر اذا ارد متاخر او هاي، بعد تعرفون مدرسة ومونتاج، يعني اقعد على الفيديو مونتاج اسوي له ياخذ معي وقت شقد. فهاي واحد يريد راسلني على التيك توك وان شاء الله ما اقصر وياه. انا هنا ارتب له الفندق اللي يريده، ها، وانا بالخدمة. الاجواء والله اتمنى لكم هسه انتم وياي هاي الاجواء حاضرين، ان شاء الله ان شاء الله تحضرون. السيارات شلون مجمعة. اوه ربي. زيدقنا هسه ما اعرف شوين نروح، هسه نروح خل نطب بهاي هنا. هو سواء ما اقدر اشيلين، حاط ايدي بالقمصلة ولازم الشمسية. صباح من كله قبل، بعدين على اليمنى شوية ودينا على شيرازي، ودينا التفتيش قبل. اما منا نروح برج آراد، بعدين على اليمنى، بعدين الشاي يمه، هذا ولد الشاي يمه الله يحفظه. مهم المهم فمن هناك ونروح لو نطب على الحديقة. انا اقول نطب على الحديقة احسن، احنا بالرجعة اول ثاني راح نصور شيرازي، فايش نصور مرتين وتملون وتطلعون. راح منا الحديقة مفولة مفولة، الاجواء مفولة. باع الاجواء، باع الدنيا. طبعا هنا زلق 5 ب1000 لو 10 ب1000، يعني هنا مو صبة مثل ما نقول، نمشي لازم على كيف. وعلى الاجواء منا مو مفولة، قلت لكم مو قلت لكم مفولة. طبعا الشمسية انترست، خلنا اراويكم اياها. انترست وهذا قاعد يسوي مجال الوسطى، يعني هذا الثلج مو يموع فيزلق، فيسوي طريق بدون ثلج. هاي الأجواء بعصت مال هسه من نوصل تسمعونه واضح. أخذ الزائر، أخذ الحيطة والحذر. لا مع الأصفر وزلقيت هاي هنا ما مبين. خلينا نشوف الوسطى بقى، خلينا نشوف الوسطى، شوف شكو ماكو. الجو هيك مفول. باوع الاجواء، لك باوع الاجواء، بس باوع استمتع استمتع. هذا اريد اكل فيديو يشوفه يدزه صاحبه، يدزه صاحبه، بلكي يصير دواس ويجي هم زيارة وهمين ونسة وهمين كشي وكلاشي. ما اعرف والله، جزء راح شمسية حسب الامانات، لان شوي ذاكرتني كلش صح. إيه يعني موبايل ما قاعد يطيح عليه ثلجوها، بس شو نسوي بعد؟ موبايل كل ساعة مسحنه، واذا احترق ما يحترق هو، اذا احترق فدوتكم. اريد هذا الفيديو تشيرونه، ما يكون ياخذ عن قد الزين، خليه يستمتع، خليه يستمتع بهاي الاجواء. بابا الجو الساعة هسه ضبط هسه 10:45، بالعراق 10:15 ضبط، 15 دقيقة بالعراق. يا علي بن موسى الله. يعني هاي بداية أول ذبة بالثلج، يعني هسه أشوف الفيديو هسه إذا لك نية تجي، يعني بعد تقريبا نقول شهر شقد بعد، يعني شنو بعد أقوى الثلج. هاي منا يودينا على شيرازي، بس منا يودينا على عفوا منا عاد طباسي، منا شي غازي. خلينا نشوف نطب من ماكو مشكلة، نطب من شي طباسي وبعدين من هناك نحول. لا هسه غيرت المسير، راح اروح على شيرازي، لان بيتي على شيرازي، فمن اطلع من شيرازي فهسه اوديه اروح على شيرازي، هناك اذب شو اسمه، ومن هناك بعد نظل نستر بالإمام صح الرسول. اهم شي هذا اروح على هسه يعوج نفول، خليكم ويانا. طبعا هاي الجراج مال شيرازي، مال شيرازي، ها هناك باب شيرازي. ماشيين ثلج صايرة على الكاميرا، على السيارات. بابا على الأجواء. لكم تعالوا تعالوا. بابا عصت هسه بالفارسي، هسه شوي يحكي بالعربي. هسه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في الحرم النبوي الطاهر. आप सैर कीजिए क्योंकि बारिश और बर्फबारी की वजह هاي يمكن بالباكستاني. और गिरने का खतरा है, लिहाजा اي आप بالباكستاني يمكن، सड़कों और रास्तों में बिछाए ما ادري هندي ما ادري काले شنو. रंग के प्लास्टिक मैट पर चलें। اوك الرزاق كمان الديوانيه بتمشي. هذه الأرضية السوداء. هاي بقى ماي شو اسمه، ويذبوا له ملح خشن. هسه خلونا نخليها بالامانات. هسه ناس قاعد يلعبون. لازم شمسيات وهاي، بس انا حاليها بالامارات. طبعا ما يقبل، يقول هاي تدخل بالامام، ما استلمها. आप तैयार रखें कि उनकी बारिश और बर्फबारी آه، دیدی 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 با دعوا. خلينا اكو امانات هناك يم صحن غدير، فبلكي يقبلون، بلكي يقبلون. ما عاد ادخلها وياي، هم ندخل جوا الضريح تزعجني، وهم يعني داخل الحرم، فما اريد. هو انا من جبتها، والله ما جايبها احسن لي، باكر ما اخذها وياي. من هناك خلنا نروحن على مال الغدير، صحن الغدير، بلكي يقبلون، بلكي يقبلون. أجواء من العمري والله. هذا الملح. ملح خشن. وشباب، اي واحد يريد عسل طبيعي، انا واحد صاحبي يبيع عسل طبيعي. شباب، اكو يعني وايد يدخلوني يقولون وين مكانك، وين هاي، عمود نجي يمك تصرف. انا ما اصرف، جيت ازلق، انا ما اصرف، انا اقول سعر التصريف. هاي هنا شو اسمه هذا، كاشي سيراميك. والله حتى قاعد ازعل، ايش عجب ما مخلين هنا. خیلی بشین. خلنا نذبها بهاي الأمانات بلكي يقبلون. بالحذات كرمون. طب شو اسمه هذا ماي، من طبيت بهاي شو اسمه ما بيها اسود، الفراش الاسود. هاي الامانات هم ما قبلوا، بس ابو العربانات قلت له خليها يمك، ما ادري شنو، قنعته بيه قبل، فقبل اخليها. قاعد دخل هذاك، قلت له ما اريدها. بس نروح نشرب شاي، بعدين نروح الصحن الرسول ونفتر نشوف وين نروح. خلاص نشرب شاي. هذول قاعد يكفون بالثلج. هسه ما يكفوني، خلي الناس تصور. راح يكفيهم يعني. اعطونا هذا بسكيت وشاي. لطفا روی کمربندهای مشکی توجه بفرمایید. زوار الإمام الرضا عليه السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في الحرم النبوي الطاهر. نرجو الانتباه وأخذ الحيطة والحذر بسبب تساقط الثلوج والمشي على الأثلجة السوداء الموجودة. هسه حروحن الصحن الرسول، وبعدين من هناك اروحن شوف مين. باع الاجواء يا اخي، تعالوا تعالوا تعالوا، تفوتكم الاجواء. هسه هاي البداية، بداية الشتاء. أنا بالحرام لازم أزلق. يعني هذا كاشي شو اسمه، وانا قاعد امشي عليه. واو يا علي، بس هاي الياء ما قاعد تضبط، ما اعرف ليش. اسويها بغير مكان، لا هناك مجال اكثر. راح انزلق طبعا. يلا نسوي هنا، نبدي العمل. هسه وصلنا صحن الغدير. هسه نروح هاي من شيرازي، نروح الانقلاب الاسلامي، بعدين نروح هناك عايشة نواب همين، بعدين نرجع نروح الجمهور الاسلامي. هسه شوي اخاف من الساعة قوة ما طلعت. خليكم ويانا. هذا ملح باوله قاعد بي. هسه خلينا نروح شيرازي، بعدين نروح لانقلاب اسلامي وجمهور اسلامي صحن، بعدين نطب الامام جوا. هسه انا اقدر من هذا كله قبل اوديك على الضريح، بس انا اريد اشوفكم الاجواء وهاي بالامام. يلا خلوكم ويانا. با سلام و خیر مقدم حضور شما در این آستان قدسی، به علت لغزندگی سطح معابر لطفا از روی کفپوش‌های مشکی تنقل بفرمایید. زوار الإمام الرضا عليه السلام الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في الحرم الرضوي الطاهر. نرجو الانتباه وأخذ الحيطة والحذر بسبب تساقط الثلوج والمشي على الأغطية السوداء الموجودة في صحون الحرم. هسه بقى نروح للجمهور الانقلاب الاسلامي، بعدين نروح على جهة طبرسي، هناك نفتر. اليوم اريد اونسكم، اريد افركم، اريد وانتم بالبيت. حط لك انت استكان شاي يمك واستمتع، قهوة. هذا صحن انقلاب اسلامي. सहनों और बस्तों में बिछाए गए काले रंग के प्लास्टिक बेड पर चले। هسه هاي من هنا طباسي، خل نروح على طباسي شوية، نروح للشاي خانة مال طباسي بس نصورها. زوار الإمام الرضا عليه السلام الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله. هذا هسه التصوير يوم الأربعاء، إن شاء الله باكر يعني الخميس منشور هو إن شاء الله. ويلي وهذا الأجواء يا أخي، تعالوا ما راح أكسر التليفون، تعالوا. هسه خف الثلج. خل نروح هاي هناك شاي خانة، يمكن معزلة ما أدري. صور الحديقة مال شاي خانة. هاي الحديقة مال شاي خانة مال جهة طبرسي. طبعا تقومون الحذاء صار كله ثلج وماي والدنيا اشتعلت، جواريب تنقعن. مفتحة. اینها همان مقدمه آشنایی. سوگند می‌خوری که پروانه زاده ای، همسایه قدیمی این خانواده. هسه هنا طباسي، وهسه رايحين الشيرازي. आपसे अर्ज है कि चूँकि बारिश और बर्फबारी की वजह से फिसलने और गिरने का खतरा है, लिहाजा आप हत्तल इम्कान सेहतों और रस्तों में बिछाए गए काले रंग के प्लास्टिक मैट पर चलें। ولا هنا وصلنا لنهاية الفيديو، وإن شاء الله عجبكم، ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، وقناة على التيك توك رابطها موجود بالوصف. مع السلامة.